السلام عليكم. كيف شفنا في لا فيديو الأول ديماراج دي موتور ديريكس، في هاد لا فيديو غادي نشوفو دوزيام ديماراج اللي هو ديماراج إطوال تريونغل. غادي نشوفو لي ديتاي عليه سوا بالنسبة للشيما إلكتريك كوموند أولا بويسونس، وغادي نشوفو لي زافونتاج و البرانسيب ديال هاد الديماراج شناهو. نديرو واحد بتي رابيل على لي ديماراج اللي كنعرفو. ديماراج ديريكت شفناه في لا فيديو الأول. ديماراج إطوال تريونغل غنشوفوه في هاد لا فيديو إن شاء الله. ديماراج ستاتوريك و ديماراج روتوريك كل واحد غنديرو ليه فيديو ديالو. ديماراج بار اوتو ترانسفورماتور غنشوفوه إن شاء الله حتى هو. وديماراج بار ديمارور إلكتريك أو فارياتور دو فيتاس حتى هو غنشوفوه إن شاء الله. بالنسبة لبرانسيب ديماراج إطوال تريونغل، واحد الديماراج اللي كيكون عندو دو طون. بروميير طون أنه كيكون عندنا الموتور أون أليمونطي أون إطوال. دوزيام طون الموتور كيكون أليمونطي أون تريونغل، يعني كأنك كتشد الموتور في بروميير طون كدير ليه ديماراج إطوال، دوزيام طون كدير ليه تريونغل، ولكن هذا كيكون سيمي أوتوماتيك، يعني ما كتشدش لي باريط تبقى تحولهم، مي كتبقى تجونغلي غير بلي كونتاكتور ديالك بار تمبوريزاتور. نشوفو هادشي اون ديتايي في الشيما بويسونس و الشيما دو كوموند السيميلاسيون ديالهم إن شاء الله. لي زافونتاج ديال لي موتور ديال لي ديماراج إطوال تريونغل، عندنا ريدكسيون دو كورون، عندنا فيبل كومبليكاسيون ديال لي زاباراي، وعندنا رابور دو كوبل بون رابور دو كوبل. بالنسبة لي كونفينيون كاين عندنا الكوبل تري ريدوي، وعندنا كيكون واحد الفينومين ديال أنه ما بين ديماراج إطوال تريونغل كيكون أنك بحال كتقطع لاليمونطاسيون في هداك لو طون اللي دوز من إطوال تريونغل بار لي كونتاكتور. عندنا ديماراج كيكون ان بو إليفي. ديماراج إطوال تريونغل، شنو هما لي كومبوزي اللي كاين عندنا في ديماراج إطوال تريونغل؟ عندنا لاليمونطاسيون تريفازي، عندنا لي فيزيبل ولا لي سيكسيونور اللي هو كيف هنايا هو 3 ديال لي فاز بلس نوتر، عندنا كونتاكتور دو كوبلاج إطوال، عندنا كونتاكتور دو لين، وعندنا KM2 حتى هي لا بوبين ديال لي كونتاكتور دو لين. هادو اللي كيف كنشوفو L1 L2 L3 KM1 هادو هما اللي غنشوفو في الشيما ديالنا بويسونس دو كوموند. هاد اللي خصني نعقلو عليهم، حيت في الغالب ملي كتولي تشوف كيلو كتعرف بأن راه كتعني فيزيبل ولا سيكسيونور. عندنا رولي تيرميك، عندنا موتور تريفازي، عندنا كونتاكتور اوكسيليير ديال لي رولي تيرميك اللي هما هادو NC و NO نخدمو بهم بالبروتيكسيون ديال لي سيركويت كوموند. عندنا بوطون بوسوار داري، وعندنا بوطون بوسوار مارش، وعندنا لا بوبين دو كونتاكتور دو كوبلاج إطوال، و كونتاكتور دو كوبلاج تريونغل KM3. KM3 عاوتاني هي البوبين ديال الكونتاكتور دو كوبلاج تريونغل. إن شاء الله غندوزو دابا السيميلاسيون اللي غادي نديطايو فيها أكثر على الديماراج إطوال تريونغل، وغادي نشوفو شيما دو كوموند وشيما دو بويسونس ديال هاد الديماراج. بونجور مي زامي، نكملو لا فيديو ديالنا وغنشوفو السيميلاسيون ديال ديماراج إطوال تريونغل، وغنشوفو البويسونس وبالنسبة لبارتي كوموند. نبداو ببارتي بويسونس. عندنا سيكسيونور كيف كنشوفو في الفوطو تريفازي، عندنا لي كونتاكتور 3 ديال لي كونتاكتور دو لين، كونتاكتور إطوال كونتاكتور تريونغل، وعندنا رولي تيرميك بور لا بروتيكسيون، رولي تيرميك الريغلاج ديال رولي تيرميك، وعندنا موتور اسينكرون تريفازي. هذا بالنسبة لبارتي بويسونس. بالنسبة لبارتي كوموند سيكسيونور، ديجونكتور بور لا بروتيكسيون، ترانسفورماتور اللي هو من 400 فولت ل 24 فولت لأن لا سيركوي ديالنا كوموند خدام ب 24 فولت، و ديجونكتور بور لا بروتيكسيون دو سيركوي دو كوموند. عندنا كونتاك درولي تيرميك، وعندنا بوطون
poussoir marche arrêt et bouton poussoir marche. نبداو السيميلاسيون ديالنا. فوالا سدينا بارتي بويسونس سيكسيونور و بارتي كوموند جوسكا disjoncteur de commande. فوالا الفونكسيونمون ديالنا غتبدا بأول حاجة هي impulsion sur bouton marche. غنشوفو أن الكونتاكتور اللي غيتكسيتا voilà impulsion sur bouton marche excita contacteur étoile avec le contacteur de ligne après excita لينا contacteur triangle. بالنسبة contacteur étoile contacteur de ligne KM1 مسدود تحل. فوالا تشونجا لينا ليطا ما بين لي كونتاكت تمبوريزي KM2 ديال étoile و KM2 ديال triangle. هذا هو البرانسيب ديال étoile triangle أنه من بعد certain temps إكسيتالك contacteur de ligne avec temporisé يتشونجاو هاد لي كونتاكت بجوج، هادا تحل و هادا تسد باش يديمارينا triangle. فوالا contacteur étoile contacteur de ligne إكسيتا contacteur triangle هو الآخر. شوفو بارتي بويسونس فوالا محلولين بثلاثة ديال لي كونتاكتور. on appuie sur bouton marche contacteur de ligne avec contacteur triangle après étoile après triangle. Simulation bon contacteur étoile après contacteur triangle ou signalisation ديال défaut thermique. استيو signalisation ديالنا thermique فوالا بون تحل لينا السيركوي كوموند وشعلت لنا لا لومب ديفو. بهذا نكونو كملنا فونكسيونمون ديال ديماراج étoile triangle